السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله يريقاكم مليح. نهار طاحتو بوم اك لا كريم باتيسري كيفاش نتبارطاجي لا روسيتينو الاخر وقت التفاح يوسع الطاس تفاح نشاري وقماني تفاح هوا تفاح بعشان الشخ طبعا التفاحين تبقاني قصهم مزيانين غاري 150 غرام من السكر كاراميليزي مليح تاعهم غتلقي خير لا بات سابلي اي باش تلقى لا كريم باتيسري. عندكم سا كيف نقراي حمى خاصك السكر صافي الجخ تاع يفسي مي غيفسي غير خاصك هذا التفاح يفسي مع الرا تسخ هذيك ميديتي غادي يفسي خاصك هذا صافي تشخ شويه تسخ شويه تاع يفسي خاصني التفاح صافي غنمي يفسي صافي غنحرش كنحرش حتى لي التفاحني صافي الجيخ التفاحني غادي تقريبا تجا دي نبيره جيخت سوجد قبل ازينها قبل اي مرات عزوت تسنت مشى سكيخ قاليني فيديو تحت صابلي دي يوتيوب ساسخ اي قطاس سبسقان سلاباتا وخا السيجون السوجدر نسوي شوي السيجور مرة صافي السيجور شويه وسط طنشي كيف السنان شنت ميمي عديت الزبده اللي غتفرسق السيجون تشوت الفارينه يتفوري الطاس سي بات فوندونت وكمان سوجد غسر الشيغل الا طايه ديك الكير صافي كيسخن خمر كيفاش دي فارينه حيت يرسق السكر سي تفايده مو التساسخ السكر عاود التساسخ مالا تفايد شويه طاع التساسخ حتى تبداو يخمار كيف مالا تجيبو كيف تشرشو مع صومو خاصها كيفاش دي فارينه امون سنتكس كيفاش نمو دي فارينه السكر حتى تبداو يخمار كيف مارينيشن هاتي السريخ مليح يجيبو ذا نسامو ريباريخ البلايص تزت صانيخ شويه باش تفرغ شويه الموزع كيفارت لاباط تفزر شويه وتجيبو تقصي حشايه الطاس كيدير لي باش تطف الزبده صافي التفاح اللي بقات يتننى نطفي الفرشات فاشطه نصبهم مرة صافي غتعرخني بيرة حتى غادي نصمت التفاحني غاز نعقل صافي سخان التفاحني يكراميليزي مليح ديرديني بيرة يصمت طارمي سويه ما نسقي مخ تحرش توارن طارمي سويه ما نسي عقبه مو كراميليزي اي لا كريم باتيسري واخا مانيت معروف كي باش سقان ازين نيترو نشفاي
عايزين يترونو شفاي 3 جايين نكستل كريم باتيسري اي كير 3 جايين و 3 جايين كريم باتيسري 2 جايين السكر حيت ما يمي واخا ماني تاقت كراميليزي ديجا تفاح كراميليزي لا بات ديجا ديال السكر كيف 2 جايين وها وخا اتفرغ حيت كيرتي عجين تسمو اسمو شويه هادي شوتي الجوده شويه خصو تقلب ويحمى خلاطات تجنت هذه السما مو نستيجا خصما راه مو نستيجا خاص ايه غادي باش تنجج المونيت فاش تحسن يتفحني كراميليزير عقاف خاصني هو ويسمي بويا الطاس غادي تركز شويه فوا يبان مي زعما زدت نخدم نورمالمون خصك تجنت هذه السموض هذه السموض قاعده سماض كوم الوقت نتفاح واخا الطاس اللي غوصاتي غنبدا التفاح خصوشي صافي استيجا خمو مره ولات خميس تقدي سموها داخل مليح عفارا السحميخ خفران زباجينا تيحماس كاع ملي كوماسي ختكه تيحمى وغادي تساوي 180 هذا استكخ مع فخي كوماسات لنا دغيا غادي تساوي 150 160 دوغري شاش خاتم مسخه دامس صافي كفران غاز نعقل من بعد صافي طاطني هاكا هو اسكرمو حيت كيخت التبسين تاعها غاز الحديد سوداي فرات نسقي خشي غضين وترسي قشا صافي قات عاود ترسي قشا كسرني يولا كاين طاس بحال هكا طاس الصباح قطويا صافي كيخشوت السكر يكينات خاص السويسه ماما خصوص تكنشا السكر واش تكنشا على حساب بنادم من يازوسيك فوالا صافي قبل الغساله تبسيط حيت تبسيطني كيخدم مزيان بغيت هدر تقسخ خص شي غبني فوالا بابي كويسون القيمه من الصفا بسم الله ها كيش ندير تقسخ بسم الله داز لك حتى ساعه وسميت شا مليح عاد تجي تسمو باش اش تمكني تقسنت هذه ماصه من سبحان الله شتي تقد خصو تقسس نتوض حمام تفروروي سي بات فوندونت هاكا توارن باش تلقى فوالا نقات تراتي ثم سداي ثم تزوغ مره يمو كيف رد زوغ ثم تصبح الطاس اي باش تسقى لا كريم باتيسري تفاح كراميليزي تصدى سبحان الطاس مرة خصها تعلين شويه نقافه كنت سرقافه مرة خصها نقافه فانيني خص كنت شاقعه كنت لا التفاح حيت نسمس التفاح بالتفاح تزدك كيس القهوه وسقي خشان شبور القهوه قيخت يقلا كريم باتيسري وها تمني ان شاء الله داش نتعجب تمني خديت جنت لايك تمني خدت بولين تاع لاشانينو
يا ريت جنت ماكسيموم لاك باني عجباشنت كل ثوارات من ما كيخ كيش ندي تبارطاجير تسمع زيرت صافي بليزير نقاد كيش ندي تسروسير قاع من كيخ كيش ندي تبارطاجير قاع فيسبوك قاع لي جروب ان شاء الله غير راكم داسخ في سوسخ راكم تذكير خشا حيت بارطاجير ديك كيش نت من السنخ يتسمر غاش تدركني تكنت ما راه السينات ني خوش ندي تفا حاجه واش ندي تفا هاقات روح وقت نتفاح نتقات نتفاح تمني خيار ربي باش نتعجب وراتنا ان شاء الله سويت ما سلامه.